الوطن. طبعا عمل عسكري ونخلص بقى، نخلص بقى، نخلص بقى، نخلص بقى، حاجة حاجة، لأنه ما عاد شيء يتحمل الواحد. محل فاتوا على المحل، يعني إبادة فورية قبل ما تروح متسلسلة. ما في. هلا امبارح هون بالمنطقة 10، امبارح بالليل حد محلي شفت سيارة.